ماكو عراقي ما يحب العمبه العراقية، فاليوم راح اسوي لكم اياها بطريقة سهلة جدا تسووها بالبيت. بسم الله. هاي العمبه يحتاج لها فلافل حارة او كبه حلب او كبه موصليه او ويا السمك المسقوف تبكي. بكاسه حلوة مرتبه نضيف لنا 3 ملاعق حلبة مطحونه، بسم الله، ملعقة كركم، ملعقة كاري، شوية فلفل اسود، ملح. وبدال ما اضيف لمندوزي راح استبدله بالليمون يكون اكثر صحي. بسم الله. ليمون fresh، قلاصين مي حار، بسم الله، خلطه معدله. هسه نقول بسم الله، نغطي الكاسه مالتنا ونعوفها تبرد لمدة ساعة. ورا مرور ساعة بردت عندنا العنبه. بسم الله، خلطه بسيطة، شوف شلون تخنت عندي. طرشي، طماطه، خلطه مرتبه، بسم الله. وهنا صارت عندنا اطيب عنبة عراقية ريحتها تبج. هسه تجيبوا لكم هيك شيشة حلوة مرتبه، نقول بسم الله ونضيف بها العنبه، بسم الله. وهنا العنبه مالتنا جاهزة، خلوها بالثلاجه، طبعا راح تثخن بعد عندكم اكثر واكثر. شو وقت ما تحبون ويا اي اكله عراقية طلعون العنبه، وبالعافيه عليكم ان شاء الله.